يلا بينا بقى ايه على الفرن الجميل اهو. بسم الله. احلى مسا عليك. والدقه اللي شوحناها في الفرن الجميله دي اهي اهي. اهم حاجه يا ماما دي اللي فيها العيش على طول. تضرب ايدك كده، بص بقى، بص تضرب ايدك تطلع عيش ايه عند امي بقى، مش زي عندنا بتطلع عيش من الدكان. بص. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. احنا النهارده في الاوضه الجميله بتاعت الحاجه الجميله. سبحان الله، الاوضه دي فيها جميع المشتريات مش موجوده في مطعم 5 ستار. يعني انت هنا لو عطلت على تشيز كيك مثلا ممكن تفحكش في اي حاجه من هنا تلاقي مكونات التشيز كيك. طب على السريع والسخان كده احنا هنعمل، اصبر بقى، احنا هنعمل سمك شبار. يلا نزفر السمك بتاعنا في الرده اهو بعد ما رصيته على المطرحه زي ما انتم شايفين كده. الفرن بتاعي شغال اهو تمام. قبل ما احط بقى السمك في الفرن لازم ارش شويه ملح الاول عشان ما يلزقش مني. ادي شويه الملح بتوعهم. يلا بينا بقى ايه على الفرن الجميل اهو. بسم الله. والحاجه بتاعتك بقى في الفرن، هات صينيه حط فيها راس توم، طماطميتين، بصلتين، قرن فلفل حار، شيت زيت عليهم، وتعالى يا باشا برضو على الفرن. طيب والشغل ده في النار كده بقى، تعالى نعمله ايه؟ الدقه بتاعته الحلوه. هضطر بقى ان انا ايه؟ احط التوم بتاعي في الهوندا ولا الصلايه؟ في الصلايه ماشي. ومعايا قرن ايه؟ فلفل اهو. اديني بقى ليمونه اهو. اديني معلقه كمون، سنه خل صغيره. يلا يا باشا اضرب. قبل بقى الحاجه بتاعتك ما تطلع من الفرن هات لي بتاع زي دي كده وحط لي فيها شويه ميه اهو. احلى مسا عليك. ده بقى اهم حاجه، ده اللعب كله بقى. البتنجان بتاعنا اهو اهو. هات السمك بتاعي اهو. لازم ينزل الميه الاول في الميه على طول. هات ده برده كمان ايه، ايوه عسل كده. السمك بتاعي طلع اهو وانا معايا الدقه بتاعتي اهي. هاخد منها شويه اهو. هنديها ليمونه اهو وهديها ميه اهي. حط يا باشا في الدقه بتاعتك اهو اهو. انزل يا باشا بالبتنجان اهو. طب عشان نظبط الكلام بقى ايه، عايزين نحط زبدايه اهي. فصين توم من التوم المشوي ده اهو. شويه زيت، سنه كمون، اللمسه الحلوه بقى والاحن الطحينه. اديني برضو نص ليمونه، سنه ملح. يلا قلب يا صاحبي. ومعايا برضو بقى ايه البتنجانه دي. تعال انا اعمل لك بقى التريكات الجديده للحشو بتاعها. بص يا معلم، الهون اللي كان فيها الدجه بتاعت السمك هات ده كده بقى اللي احنا شويناه. طماطم اهي، هتشيل القشر بتاعها وحط يا باشا البصله، قرن الفلفل ده الحار المشوي اهو. واضرب يا باشا. البتنجان ده بقى انا قليته في الزيت. الدقه اللي احنا عملناها اهي اللي اتشوت في الفرن اهي تمام. دي بقى التركايه الجديده بقى. انت بتمسك بقى ايه البتنجانيه بعد ما قليتها كده اهو اهو. تضرب ايدك هنا اهو يا باشا، تحط كده اهو عسل العسل. البتنجانيه اهو. والدقه اللي شوحناها في الفرن الجميله دي اهي اهي. حاجه كده في منتهى الجمال اهو. رص في الطبق اهو. وده بقى ايه شكل الطبق اهو. ده كده شكل الطبق، حاجه في السخان والسنتريج. يلا بقى ناكل ونسمي الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اهم حاجه يا ماما دي اللي فيها العيش على طول. تضرب ايدك كده، بص بقى، بص تضرب ايدك تطلع عيش ايه عند امي بقى، مش زي عندنا بتطلع عيش من الدكان. بص بتطلع من عند امي. بسم الله الرحمن الرحيم. اصبر بقى يا بروم بقى، خلينا نضربه السمك الشبار الجميل ده. بس السمكه دي برضو صغيره بس جميله. بص الكلام ده بقى كله ايه يجيبه في البابا غنوج الجميل كده.
الله. طب والله جامد جدا يا ماما. نجربوا بقى الخلطه السحريه. يا عم حرام عليك يا عم. خد خد. ده انت عايز، ده انت عايز تبت. لا بس ايه رايك في البتنجان؟ على مزاجي اخده كده مع البطاطسايه. اديني بس حته السمكه. احلى حاجه في السمك الشبار ان هو على الرايق كده. احلى مسا عليكم، اشوفكم في وصفه جديده.